هلو سناب، اليوم راح لكم طريقة عمل الاندومي. زين، طريقة كلش سهلة وحلوة وبسيطة، خليكم وياي. شو نسوي هسه؟ اول طريقة لازم شو نسوي؟ نشعل الغاز. يا الله، هم خلص الغاز، هم خلص الغاز، هاي يوميا خلصان الغاز. هذا قاعد هذا المقعوم يجيب لنا غاز. نايم المدلول حلوة نومته، 24 ساعة نايم. قوم لك، قوم قوم، باوع اصعد لفوق بالسطح، ما تنزل الا يجي ابو الغاز. دير بالك، شايف هاي؟ تعرف انا لعبها، تعرف. يلا قوم قوم. يمه يمه رحمة على والديك، يوميا بدل غاز انا يوميا. يمه روح فدوة، انت رجل بالقبور رجل بالقاع. عوف السناب رحمة على والديك، عوفي. لك بيش طالبني هال؟ لك انا بعدني كله عمري 65 سنة، بعدني بعيش شبابي. يعني الحاسود بيعود. رحمة لوالديك يا عش شبابك، انت بالدقيقة الأخيرة بالحلقة الأخيرة رحمة. تعال لي شنو مراقب بالغاز بالسطح؟ ايش قلت لك عيب؟ لا الحبشي مثلا انا. ليك يلا كافي حكي، يلا قوم قوم، يلا قوم قوم بسرعة بسرعة يلا. اي طبعا يقوم. انت ظلي نام هنا حتى نوم ماكو بهاي البيت. الله اكبر. سالفة ايش راح اجيبه بالغاز؟ ايش راح اجيبه؟ ست وقتك. الو. حبيبي. يعني وين قاعد؟ قاعد على البحر والصاكات اللي يخبلن قدامي. قاعدة تفوتك. انا دروحي توقتي دروحي. جيب الغاز. راح ابو الغاز. تعبت حيل وين الراحة يا يوم، تعبت من كثر الهموم، تعبت حيل اجا الليل دموعي ظلت تسيل، اصيح الويل يا ويلي تعبت حيل، عمر راح حوالي هالعمر راح، قضيت هموم وجراح حوالي. الله بالخير. الله بالخير والعافية. شلونك اخبارك؟ الله يسلمك، الله يسلمك. شلونك؟ قاطع علينا ما تسأل، والله يسلمون عليك. والله مهدينا، انتم شلونكم؟ يسلمك الحمد لله. شلونك حبيبي؟ الزميانه. عبودي قوم جيب مي لعمك. يا ابو هاك هاي مي. ادخل اظل اعلم بيك روح حط لعمك بالبداية. استغفر الله العظيم، شلون ويا هذا الولد؟ والله يا كاف الله والديك. هلا حبيبي شلونك؟ تسلم. تعال تعال طقيدي. شلون؟ اضرب اضرب ايدك. لا شيل الولد، حتى الولد هم خلاص منك. تنزل بيه مو لاعب وياه. هاك. استني هذا عبودي. خوش لعبه، خليك اقعد لك والله. اخبارك؟ الله يسلمك. اثول ايش سويت؟ والله ما ادري والله هو حجي مروتك ويانا اعتبرها وجه الله. والله صعبة وداعت عيونك ما ترهم. احلفك بالغالب ابنك عبودي. يا معود عوف النعال لا تحلفني بيه. ارقام بدرة 6 بحياتك. لا عليك انت مسوي على حكم بحياتك. يلا هاي اثنين هسه تشوف حكم 10. اليوم انت على غديني تغديني. اليوم ماكو نوم للصبح فيس ونسي. يا معود انت وينك؟ ب 12 القاك نايم، وينك وين السهر؟ يا معود ايام قبل هسه وين مثل الصقل الاربع خلينا الفجر. نشوف. وين؟ هل يلا اوقف ال start، خبر عليه صح. الو هلا حبي، شلونك؟ اخبارك؟ الله يسلمك. والله اليوم بايت يم صاحبي يقول الله عليك. لا والله قاعد انتظرني يا معود، هسه اجيك ثواني واجيك. okay يلا ماشي حبي. استغفر الله العظيم. اخر شك صار. محمد هذا اخو صاحبي من المستشفى ويقول لي تعالي، فاذا لحقت انا اجيك، واذا ما لحقت عود على غير يوم. غير عبالنا نضل سهرانين للصبح. يلا يا معود عبودي يمك، شو اسوي؟ لازم اروح له. يا صقر يا صقر، شو نمت يا معود؟ بعد ساعة 12. والله جاهز نفسي دايخ وتعبان، اسهل التوي ساندو يا مصطفى. هاي ايش تسوي؟ من انت؟ من انت؟ صار 50 مرة حذرتك. من انت؟ من انت؟ راح اخابر الامن الوطني. روح خابر حتى سوات. طبعا هذا التصوير راح اشوفه لابوك. روح شوفه حتى لامي. من جايبه؟ من بغداد. توكل بالله غاد، توكل بالله عيني. شنو هالصوت؟ ما تقول ايش ماكل، ايش بيك؟ ما تقول شنو؟ استغفر الله، ايش راح ينومني اليوم؟ وين نايم؟ غرفة لو معمل مال غاز. خل اقوم انام، ما اقدر انام. خل انام هنا احسن لي. لك هاي شلون صار العائلة كلها هيك؟ هاي شو راح يخلص اليوم هذا؟ خل اقوم انام يم الباب احسن شيء. انام يم الباب احسن شيء. يا رب يا رب يا رب بس انام اليوم يخلص. يا رب اريد انام يا رب. ليش حتى انت؟ يا رب يمكن هذا البيت، ما تقول هذا البيت عمل مال غاز تروح يمشي. يا رب ايش راح يقص اليوم؟ ايش راح يقص؟ ماكو نوم اليوم، خل ادخن سجاير احسن لي. بعد ريحه حباك مال غاز، قاعد معمل مال غاز مو غرفه. شنو هاي؟ روح يا عمي مال امشي امشي يعني على ابوي بيت.